كلارو كي قال انا كيدخل الكامبو كنقول له وليدي قول يا ربي وعاوني، يا ربي ووفقني وانصرني على القوم الكافرين. دائما كنقولها له، ودائما هو كتشوف في الكامبو كيدير هكا بيديه، فهمتيني؟ كنتواصل معاه وربيته وكبرته والحمد لله يا ربي تعاوننا عليه وكبر. لا انا ما نقدرش نبز على شي واحد، واخا هو ولدي ولا ولد ولدي كيحماق على المغرب، ولكني هو دابا واحد الميدان اللي كيبغي، ومني يبغي المغرب حتى واحد ما يزولوا له. عزيز عليه الشباكيه وعزيز عليه الحلوى. دابا هو في المانيا كيقول لي يا manda me الشباكيه، وصيفت له الشباكيه. كتعجبو الحلوى وكيعجبو اتاي وكتعجبو الرفيسه وهاد الحاجات كلهم، كيعجبو الطعام بالزبيب والبصله، كيقول كل شيء كيسمع. انا كنهضر معاه بالعربية كيقول كل شيء هو بالعربيه، كل شيء كيقولوا بالعربيه. Claro عندهم سرحه، واخا هكا شوية كيفهم. حنا كنهضروا معاه في الدار بالعربيه، ولكن هو دابا ملي دار 12 عام هو في المصيه، كيجي عندي ال fin de semana، سيمانه كيجي عندي وسيمانه كيمشي عندهم. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتضغطوا على زر الجرس. شكرا.